2021 جيب رانجلر 80th anniversary. ودي انه عدى على جيب 80 سنة من 1941 بالظبط، عدى عليها 80. قال لك احتفلوا بيها وعملوا لك اديشن كده. اديشن ظريف لطيف كده حلو. العربيه دي عليها 3.6 V6 بنتا ستار انجن، 285 حصان و347 نيوتن متر اوف تورك. فانجن كويس عليها، 8 سبيد اوتوماتيك. تعمل ايه؟ بعمل 0 to 100 عشان ليه؟ احنا عندنا حاجات اهم بكتير احمد. ننجزه من دلوقتي. claimed 7.2 seconds. ورينا هو بيعمل ايه. 60 70 80 90 ودي 100. نوت باد. ما يهمنيش عشان العربية دي اصلا مش معمولة لشوارع زي دي، ولا 0 to 100 يهمنا احنا، بس عاملينها كده عشان هي معمولة لشوارع زي دي. خش. اهو انت ممكن عربيتك تكون اسرع من العربية دي، بس انا بعربية زي دي ممكن اروح اي مكان انا عايزه. بيكون في ديون تدخل يمين، ديون تدخل شمال. طبعا انت خايف ان احنا نتقلب. ايوه شايف دي؟ انا واثق فيك. لا جيمي في نفسي. انا واثق في العربيه. انا واثق. انا واثق في العربيه، مش واثق فيك يعني. لا وبجد العربيه يعني بتديك يعني بتديك ثقه في نفسك غير طبيعي. يعني في ديون قدامك انا المفروض ان انا مش هعمله. يعني يكون بس في ادائها حلو على الموتور، وكمان ان وزنها 1800 كيلو. انت ما شفتش بقى العربيه دي لو جيت تشيل الروف كمان، الروف ده تقريبا 60 كيلو. رقم. متخيل؟ طبعا متخيل ده بقى وزن بني ادم يعني. رقم لو شلت فعلا الروف بس خلاص بقى تبقى العربيه كلها تقلب رمل جوه. بس اقول لك ايه بقى، اقول لك في شايف وانا ماشي كده بتحس ان العربيه بتقعد تمسكك من التراكشن، مع ان احنا طافيين التراكشن عشان احنا حطينا كله فور لو، فالعربيه جاهزه لترين زي ده. حلو. وايه التركه بقى للموضوع؟ التركه بقى لاي واحد راكب جيب ان هو بيفتح البونيت وبيعمل ايه، وبيشيل الفيوز بتاع التراكشن عشان يطفيه خالص. ان هو بيفصل لك الاي بي اس كمان بتاع العربيه، بيفصل يعني كل حاجه. ان هو بص انت ماشي مش ملط. انت شلت الفيوز، انت متاكد؟ اتوكل بقى. والله ديون قدامك عادي جدا عشان معاك رانجلر عادي. ما عندكش مشكله خالص. لعبه راكب لعبه عشان مش شايفها ولا حاجه يعني. بص يعني طلعنا كل تقريبا انواع الديونز اللي موجوده قدامنا. كل الديونز اللي في العالم ولا في اي مشكله يعني. احنا ناخد دي عشان خاطرك قاعد لي، عشان خاطرك قاعد لي وعايزها باليمين شويه شويه. ايوه عشان اتقلب بس. نيجي لشكل الرانجلر من بره، نفس العربيه بس حطوا لنا حاجات كنا مستنيينها يعني من 20 سنه. الحمد لله موجوده دلوقتي. يعني اخيرا بقى عندنا جيب LED بيرفورمانس. الحمد لله. بقى عندنا زينون بدل اللمبه الصفراء اللي كانوا مقضيينها كده طول حياتهم يعني بالظبط. وظبطت شكلها. فرق بصراحه يعني. عندك كمان الفرونت كاميرا، يعني بتبين لك الطريق وانت ماشي. يعني مثلا انت اوف رودنج فانت بتشوف طريقك، بتفتح من الاب عندك. ومش عايز اقول لك الريزوليوشن بتاعها عامل ازاي، لما نركب جوه هتشوفها فعليا قويه يعني. زائد بقى الجريل اصلا هو السيجنتشر ساين بتاع الجيب اللي هم كانوا الدورتين والخطوط اللي في النص. بالظبط طبعا. وفي الداي لايتس LED ستريب. مش هكلمك على بقى فيك فانس ومش فيك فانس. طبعا في واحده هنا عشان انت اصلا يعني في فيك فانت هنا حلو، فاضي فوقه فاضي تحته فاضي وراه. ما هو انت مش محتاج اصلا القصه دي في عربيه بالمنظر ده. مش محتاج الفيك فانس ولا حتى الريل فانس. طبعا هي عربيه مش يعني ولا انسيابيه ولا المفروض يكون شكلها كيوت ولا اي حاجه. اديك شايف انت السكيلتون لوك بتاعه اصلا فيه هوكات في كل مكان. البونيت بيتفتح بنفس الطريقه، نفس المنظر الكلاسيك ده. في حاجتين هنا اصلا المفروض عشان تمسك بس يعني ما لهمش اي 30 لازمه. انت اصلا ممكن تفك اي حاجه في العربيه. يعني ممكن تفك البونيت، ممكن تفك البيبان، ممكن تفك الروف، ممكن تفكك انت شخصيا يعني. سايدز العربيه نفس الكلام برضو، لها سبيشال ويلز اللي هم بتوع 80th anniversary. شكلهم حلو جدا، شبه بتوع ميثود بالظبط. يعني كانها افتر ماركت يعني. دول مقاسهم 255 70 R18 بالظبط، قدام وورا نفس الكلام، مفيش فرق. طبعا من الجنب هي نفس العربيه، اللهم فرق عربيه بقى 2 دور ولا 4 دور بالظبط. بس السايد ستيب بكل حاجه زي ما هي. المرايات من الجنب بقى فيها تيرنينج لايتس، تيرنينج سيجنالز، وفيها بلايند سبوت الحمد لله. وفي تكنولوجي كتير هنتكلم عليها بعدين لما نركب جوه يعني. نيجي على ورا في تيل لايتس اللي هم المربع بتوع الجيب اصلا بقوا LED.
اخيرا برضو الحمد لله ظبطوا الدنيا يعني. عجبني الكفر الاسود بتاع جيب ده نازل لل 80th anniversary، حلو. شكله حلو جدا بالظبط. ماشي مع لون العربيه يعني. لا الشكل هو نفسه الايكونيك رانجلر بس باختلافات حلوه مظبطه يعني. العربيه جيب رانجلر. تعال نشوف جوه، يلا بينا. طبعا بالنسبه للرانجلر اللي قبليها فهم اكنهم عملوا ايه ميك اوفر كامل للعربيه من جوه. يعني انا لو دخلت العربيه دي لاول مره هتقول ايه ده، هو انتوا لسه موجودين هنا يعني؟ ايه كل ده؟ مفيش اي حاجه، انت اللهم حاط لي سكرين وخلاص. هو اللي كان ناقص العربيه دي ان انت هي عربيه عمليه كانت زياده عن اللزوم. كان من جوه حتى عمليه، ان انت ما عندكش الحاجات حبشتك كمان، ما عندكش حاجه تعملها ولا عندك اي حاجه. ده يعني كان شويه كان يحط لك فتحه فلوبي ديسك تحطها من كتر ما كانش فيها اي حاجه. لو بقى دخلت الرانجلر اللي قبليها فانت هتدخل هنا تقول يا ولاد اللعيبه اخيرا. ده اللي انا قلته، وحشتوني. جيب اخيرا بدات تسمع للناس. العربيه دي هتكون عربيتهم الوحيده، فهو محتاج الدلع ده، محتاج الحاجات الطبيعيه. هو فعليا مش كله بيشتريها كسكند كار، دي عربيته بيروح بيها الشغل وبيخرج بيها ويك اند وبيتفسح وبيطلع وبيوف رود. بالظبط. وفر لي انتيرير يعني. تعال نبدا من هنا. يلا بينا. طبعا هم جيجين طبيعيين انالوج، السرعه والار بي ام. الار بي ام فيه كده زي شاشه صغيره بتاعت الجير بتاع الاوف رود بالظبط، بيوريك انت حاطه فين، 2 اتش 2 4 اتش 4 لو ايا كان. في النص طبعا في سكرين ديجيتال واخيرا جميله وبسيطه ومش معقده، وبيوريك الحاجات اللي انت بس محتاجها. يعني انت لو بصيت اهو كله بتغير من الباتنز اللي في الستيرنج. فيها فيكل انفورميشن اللي هي تاير بريشر، فيول كونسامبشن، الاوف رود طبعا بيوريك التيرنينج راديوس بتاعك حتى موجود هنا، ودرايف ترين ديفرنشال لو لوكت ولا مش لوكت. بيوريك طبعا ادابتيف كروز كنترول، بقى فيها بلايند سبوت، بقى فيها ديستانس كنترول، بقى فيها حاجات جميله. فيول ايكونومي، بص حاجات حلو بسيطه. برضو على موضوع اللي انت بتقول انه انالوج جيجز، برضو في عندك ديجيتال جيج. في ديجيتال جيج طبعا. على فكره انا مع الانالوج جيجز جدا. انا مع الانالوج اللي تكون موجوده، بس انا برضو بحب اكون عارف انا بالظبط فين. يعني ممكن اكون ما بين ال 100 وال 120، بس انا عايز اكون 113. بالظبط. فاهم قصدي؟ وغير كده طبعا الستيرنج زي ما هو ستيرنج الجيب، نيو ديزاين وشكله حلو. انا بالنسبه لي شكله عادي وكبير، يعني كبير، يعني بجد كبير. هو لازم بقى، بص هو السايز بتاعه العملاق ده لازم يليق فعليا على جيب رانجلر. بس انا بقول لك التفاصيل السيلفر اللي معموله فيه، لا هو مديه حاجه شبه الشيروكي كده والجراند شيروكي. ايوه مديه لاكجري شويه. حلو. على الستيرنج في عندك الفوليوم باتنز من ورا، دي كلاسيك امريكان. ده انا بقى والميوزك انا بقى اتزولت بقى، ما انا بقى من زمان ما ركبتش حاجه امريكان يعني. فاول لما ركبت اعمل بقى كده، فقمت حاطط مانيول وقمت دايس كده اعمل فوليوم عالي. انا ايه الفوليوم عالي؟ لا لازم ترجع بقى ايه للامريكان، دي طريقتهم طول عمرهم يعني. بس ده لا بالنسبه لي. يعني انت عندك هنا حط الفوليوم هنا، يعني انت حاطط الكروز كنترول، انا مش عارف تحط لي الفوليوم هنا وحط لي دول بادلز زي ما حاطط لي بادلز هنا. يعني بالذات في الصحراء انت محتاج. يعني انا كنت ضد دايما البادلز، صح؟ المره دي انا فعلا عايز بادلز هنا وانا سايق. يعني لا اعلي صوت وانا مديون ممكن، بس لا لو هتتكلم عليها هي على الشارع فكرتها من ورا مش عامله لي ازمه بصراحه. عادي، يمكن انا متعود على العربيات دي فاوكي. تعال نبدا من تحت لفوق عشان فوق الحوار كله، ومن تحت هنخلص على السريع. ومن تحت هي طبيعيه، حط لك جلد على كل حاجه بستيتشنج نظيف بجميل. حط لك العلامه بتاعه الجيب اللي هي موجوده كتير، موجوده في كل حته في العربيه. يعني حطيتها هنا وحطيتها على الازاز وحطيتها على الكراسي وحطيتها على الامبلمز اللي بره، وغالبا حطيتها في اماكن هو اصلا اللي حطها مش عارف حطها فين. ايوه مش فاكر فين. بس حلوه. تاتش جميل، حلو سيجنتشر بتاعت جيب يعني. هتطلع فوق هنا في كومبارتمنت فاضي، ستورج بسيط ما يتحطش فيه اي حاجه اصلا. ولو اتحط فيه وايرلس تشارجر هيبقى ملوش اي معنى، لان فكويس انه ما فيهاش، مش هتثبت هنا. الزراير بتاعت الازاز اللي مضايقاك، وبالنسبه لي ما عنديش مشكله فيها ان هي تبقى هنا، ما فيهاش حاجه. في هنا عندك بتاع مسمينها ميديا، هي في عندك يو اس بي سي ويو اس بي العادي الكلاسيك والاي او اكس بتاعتك، اوكي مسمينها ميديا، شكلها حلو لما تقفلها بدل ما تفضل كده. الناحيه الثانيه بقى في اللي هي يعني انا ما شفتش الاختراع ده من زمان. من زمان سايبها لك لسه زي ما هي. عايز تشرب سيجاره كده كلاسيك قوي يعني. عايز تشحن تليفونك بتشحن هنا برضو. عندك الكنترولز بتاعت الاي سي
دايما بقول لك ان هي كويس ان تبقى موجوده باتونز. الاي سي ما بحبوش يكون موجود في السكرين، هو اي نعم موجود في السكرين بس برضو لسه حاطط لك بزرايرك لو عايز بسرعه تعلي الفان، توطي التمبريتشر، الكلام ده كله. حتى الفوليوم، حتى الفوليوم نوب سابها لك موجوده. مش محتاج ان انت كل حاجه تبقى تاتش سكرين. ندخل بقى على السكرين. طيب تفاصيلها برضو سيمبل جدا. يعني انت تقعد قاعده من اول لما تقعد انت هتفهم العربيه فيها ايه. عندك الميديا، الكلايمت كنترول لسه متكلمين عليه لو انت عايز تخش تفاصيل اكتر، وفي تاتش تاتش سكرين. بقول لك ايه على حوار الكلايمت، عارف لما يكون عندك الاير سيركيليشن جوه، انا عاجبني ان الايكون جيب رانجلر فاهم ازاي؟ اوكي. كنترولز، عندك الميرور ديمر، المرايه اللي في النص دي، عشان لما يكون في، فاكر قبل كده كان في اللي هي البتاع اللي بتشدها بقت اوتوماتيك، هي من السكرين وخلاص. عندك الباك اب كاميرا اللي هي اوريدي بتاعت الريفرس اللي ورا، وعندك الجديده اللي اتكلمنا عليها واحنا بره اللي هي الفورورد كاميرا دي. يعني بص، عايزك تشوف الريزوليوشن بتاعها عامل ازاي. جو برو، يعني حاطط جو برو قدام، رائعه. وفيها حركه لذيذه جدا عجبتني، اللي انت ممكن تنظفها بعد ما تخلص الفرهده اللي احنا عملناها دي. تعمل كلين كاميرا، بينضف لك، بيرش لك شويه ميه، وبينضف لك الازاز اللي ورا برضه في نفس الوقت. ففيتشر ظريفه يعني. مش هتحتاج تنزل انت تمسح. اوكي. عندك الابس طبعا فيها كل الحاجات اللي احنا اتكلمنا عليها دي، زائد بقى حاجات تانية زي بروجكشن مانجر، وفي زي ايه اوف رود بيجز، الحاجه ايه، كل الحاجات اللي بتلزمك في الصحراء، عشان انت محتاج فعلا الحاجات دي. يعني انت لما تبص على الدرايف ترين بيوريك الستيرنج انجل زي ما بيوريه لك هنا، ويوريك الديفريشن لو لوكت ولا لا، وترانسفير كيس طبعا، وبيوريك كل بقى الجيجز اللي انت محتاجها، اللي هي الحراره، عشان وانت ماشي في البر لازم تكون باصص على التمبريتشرز بتاعتك، عشان انت يعني بتحمل الانجن فوق طاقتها بالظبط، فلازم عندك بالك انه لما الاويل تمبريتشر يوصل عند كذا تهدي الدنيا. فدي حاجه كويسه. وفي الكوردينيتس كمان تقول لك انت مكانك فين اصلا عشان النافيجيشن. طبعا بيوريك في الانديكيشن، بيوريك الانجل بتاع العربيه، الرول وهي العربيه كده، والبيتش اللي هو قدامه. طبعا عشان لما تطلع حاجات ديونز كده، انت لما تبدا تعرف عربيتك هتعرف عند انجل معين انا هتقلب، انت كده في خطر. هو بيقول لك بالظبط كل حاجه، وعامل لك زي برضو جرافيكس، مش بس كاتب لك ارقام، في جرافيكس تفهمك الموضوع، فحلوه. النافيجيشن سيستم اللي هو الكلاسيك اللي هو من ايام دوج، اللي موجود في دوج وموجود في جيب من زمان. انت مش عندك ابل كار بلاي وعندك اندرويد اوتو، استعمله. جوجل مابس مالكش دعوه بالحاجات دي، واخيرا حطوا الحاجات دي اصلا. يعني يا ابني انا بقول لك بتكلم في عربيه مش جيب رانجلر، اداء جيب رانجلر، جوه انت في حاجه تانية. عندك الفون والسيتنجز الطبيعيه وبلوتوث ولا بقى في امبيانت لايتنج ولا الكلام الفارغ ده. بالنسبه لهم ده كلام فارغ. ده يا ابني لسه حاطط لك الهاند اللي قدامك اللي هو امسك، عشان غالبا اللي سايق هيمخمضك. بالظبط. فهي هاديه حلوه. وفي عندك برضو الليذر ستيتشنج اللي موجود على الداشبورد، الموجود على التابلو من فوق. هي هارد ماتيريالز وهارد بلاستكس، بس ده يعتبر سوفت بالنسبه للرانجلر. بالنسبه للرانجلر ده انعم حاجه عندنا يعني. بس حلو شكل المنظر، التابلو حلو. الكراسي اريح بنسبه كبيره عن الجنريشن اللي قبله. اللونج درايفز هي لسه برضو فيها التعب ده شويه، وفي زي ما قلنا رود نويز ومش عارف ايه، بس هي كرود نويز وكوين نويز اقل ب 70%، اقل ب 70% من الجنريشن اللي قبله. فدي حاجه برضو فرقت. انا جربت الجنريشن اللي قبله، لا فرق. لا فرق يعني تقدر فعليا تستعمل العربيه دي يوميا، ما عندكش مشكله يعني. هي كانتيرير هي مش عربيه جميله. يعني ليه بقول جميل؟ عشان يعني انت بصيت فوق هتلاقي مالت هي عربيه مالت بمعنى الكلمه. يعني شايف الحدايد، شايف اللي انت ممكن تفك ده، تبص ورا هتلاقي فيه زي هوك طالع لك، وقاعد جنبك هتلاقي هوك طالع عند رجلك. على فكره الفيوزات، الكرسي اللي ورا طالع لك الفيوزات، بص ورا هناك هتلاقي اصلا الفيوز. يعني انت في حاجات اصلا ممكن تجرب تفكها، تشوف ايه لو فكيتها ايه اللي هيحصل، ايه اللي هيفصل ايه اللي هيفصل. بس اللي شاري رانجلر هو شاري رانجلر عشان السبب ده. الله ينور عليك. هو شاري عشان كده عارف ان انا عايز عربيه تف، مش عايز الدلع، مش عايز ان كل شويه حاجه تعطل مني وتبوظ وتكنولوجي ومش عارف ايه كده فده اخرها. هو عايز في نفس الوقت ان انت في صحراء جنبك تقوم عامل كده شارع، شايف شارع ولا عامل اي حاجه اهو، شارع ديون قدامك، صحراء، مفيش اي حاجه. جميله. لا جميله، عربيه تحترم بصراحه. وانت عارف ان انت اصلا ممكن تمشي في الميه بعلو لغايه 76 سم من غير اي مشاكل، من غير اي مشاكل. اي حاجه. رانجلر. انا عايز اسمع رايك وانا سايق كده. من ناحيه العربيه، من العربيات اللي انا بحبها من زمان جدا، بس كان ناقص عندي الحاجات البسيطه اللي احنا اتكلمنا فيها من شويه، ان الانتيرير محتاج يتظبط، ان يعني شويه ماتيريالز كده محتاجين تغيروها، تديني منظر وانا قاعد احس ان هي كويسه.
تمام. اداء العربيه طول عمره هي عربيه ليجند يعني، في الصحراء طول عمرها قويه، بس كان دايما في مشكله العربيه على الشارع مش قد كده. حسنوا حاجات كتيره، وطبعا لسه في تحسن، لسه هيفضلوا يحسنوا، بدل اصلا خدوا الستيب دي ان هم يعملوا كده، عشان هم كانوا دايما لا دي رانجلر هو ده اللي موجود، مش عايزه ما تشتريهاش. حاسس ان هو لا انا كده لازم امشي برضو مع الماركت شويه، لازم يعني اشوف الناس عايزه ايه، لان عليها ديماند يعني، الناس لحد النهارده بتستنى الرانجلر الجديد ايه اللي هيحصل فيه. فانا كعربيه ممكن اخدها واتعامل معاها ان هي ديلي كار يعني، بقى لها كام يوم اهو سواقه وكده. قلت لك تعبت في بعض الاوقات على مثلا طرق طويله وكده، بس لا عربيه ممتعه، عربيه حلوه. رايي ان انا مش هعرف اقنع حد يشتري رانجلر، او العكس ما تشتريش رانجلر. انت لو راح تشتري العربيه دي فانت عارف ايه العربيه، بس الفرق بقى بين الرانجلر دي واللي قبليها ان هو خلى اي حد ممكن يفكر يشتري رانجلر. ايوه بالظبط، عشان اداك الراحه يعني، خلى انه حتى ممكن بنات يبصوا فيها، حتى ناس ما لهمش في الصحراء ما يهموش ان هو يطلع الصحراء برضه يكون عنده رانجلر. بالظبط. فدي بالنسبه لي ستيب مهمه جدا في جيب اصلا. هو وسع الفئه بتاعت الناس اللي ممكن يشتري عربيه. بالظبط، هو وسع الفئه، كبرها شويه يعني برافو عليهم. ورانجلر اصلا ما ينفعش تحط في كاتيجوري مع اي كاتيجوري تاني، ده هي لوحدها، هي لوحدها كده. عايز بتحب الرانجلر، بتحب العك ده، روح اشتري رانجلر. الاوف رودنج مش عارف ايه، هي عربيه فرهده من الاخر، عربيه فرهده. وبرافو انه جيب سمعت للناس وادوهم اللي هم عايزينه. فانا بقول من الجنريشن ده للي جاي اصلا احنا هنشوف حاجات احسن واحسن واحسن في الرانجلر. ده حقيقي. ف مش عارف اقول غير يلا بينا جيب. ايوه شفت الانجل دي، شفت دي ما تحصلش غير في جيب. برافو عليك.